كم من صائم صام معانا رمضان الماضي الآن هو تحت القبور. وكانوا قدوة للناس. فمن أجل ذلك يا إخواني رمضان فرصة للتوبة، للعودة إليه سبحانه وتعالى. قال الشاعر: أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه إلى المعاد. فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. كم من صائم صام معانا رمضان الماضي الآن هو تحت القبور، يتمنى أن يرجع إلى الدنيا ما يصوم، لا بل يقول سبحان الله، يقول سبحان الله، يتمنى يرجع للدنيا عشان يقول سبحان الله بس. فنحن إخواني في الله أكرمنا الله عز وجل وأطال الله عز وجل في عمرنا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ونحن في أمن وإيمان وعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا رب اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.